السلام عليكم، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم افكار بسيطة مع مريومه. نتمنى يعجبكم الفيديو. نبداو بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. محمد ترك طليق دنيا باطمة قرر باش يجي يدوز العطلة تاع النص ديال العطلة ديال الصيف ديالو، يدوزها مع بناتو، لانه من بعد الطلاق ديالو من دنيا باطمة عمرو ما شافهم ولا عمرو تكلم معاهم، وباغي يجي باش يلقى يدوز النص ديال العطلة ديالو الصيفية مع بناتو. وسمعوا اش تيقول. وبعدين نخلص من ذا الموضوع وبنشوفهم. بس انه انا آي من البحرين للمغرب عشان يوم، ما اعتقد ان انت ترضونها، بس انه يقول لك نص الاجازة كذي على حسب ما قالوا، ان نص الاجازة الصيفية راح يكون.